يا هلا والله، ايش حالكم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو عشان نجاوب على سؤال يعتبر أكثر سؤال تكرر علي من دخولي لليوتيوب. بدون ما أطول عليكم، بس إن شاء الله أن بعد ما تخلصون هذا الفيديو يكون عندكم فكرة أشمل ورؤية أوضح للموضوع، ويساعدكم في اتخاذ القرارات المستقبلية إن شاء الله. السؤال اللي حير العلماء: شو أفضل حماصة أبدأ فيها مشواري مع التحميص؟ في الحقيقة ما في جواب لهذا السؤال يكون 1+1=2. يعتمد على عدة عوامل عشان بعدها تعرف شو أنسب حماصة ممكن تكون مناسبة لظروفك واحتياجك. على سبيل المثال، لو بدينا نتكلم بأهم شيء وهو احتياجك، هل أنت مجرد تبغي تتعلم تحميص وبتركن الحماصة وانتهينا؟ هل أنت صاحب كافيه وتبغي توفر من المصاريف اللي تدفعها حق المحامص، فتبغي تحمص قهوتك 5 6 10 كيلو في اليوم وتكتفي بهذا؟ هل أنت صاحب كافيه وفي نفس الوقت تبغي توفر لمحلك القهوة وتبغي توفر للمحلات اللي حولك؟ آخر شيء، هل أنت توجهك هو البيع بالجملة وخلاص؟ إذا قدرت تجاوب على هذا السؤال بيكون عندك الجواب النهائي عن أنسب حماصة سهل وبسيط. هذا بيحدد طبعا احتياجك لحجم الحماصة اللي تبغيها وتبدي فيها مشروعك. لو أنت كافيه صغير واحتياجك 15 كيلوات، أنا بقول لك روح على حماصة 1 كيلو أو 2 كيلو بشكل ماكسيمم، يعني بتوفي معاك وبتعطيك متطلباتك وزيادة. أما لو أنت تبغي توفر للكافيه تبعك والكافيهات اللي حولك، فممكن أنك تتجه ل5 كيلو أو 6 كيلو. لكن في نفس الوقت لو كان عندك طموح في المستقبل أنك تتوسع، فأنا بنصحك تروح مثلا 10 كيلو، ليش لا؟ ولو كانت توجهاتك تجارية، أقل شيء تروح له هو 12 كيلو أو 10 كيلو إلى 15، على حسب اللي أنت تشوفه. طبعا دائما حاول أنك تسأل الناس اللي حولك ومقربين لك وفي المجتمع اللي أنت فيه، وتشوف شو اللي موجود وشو اللي متوفر وشو اللي الناس تاخذه أصلا. الشيء الثاني هو ميزانيتك. في حماصات كيلو مثل إليو بولت على سبيل المثال تبدأ أسعارها توقع من 12,000 إلى 14-15. في حماصات غاز مثل الشركة اللي أنا استعملها اللي هي بيسكا، حماصة 1 كيلو تبدأ من 21، أتوقع هذه المانيوال بدون أوتو بايلوت وبدون. فنفس الشيء ميزانيتك هي اللي بتحكم قرار شرائك للحماصة، وهذا هو اللي بيكون أنسب لك. أنا ما أعرف أنت كم ميزانيتك وشو أنت توجهك، فأنا حاول هني أني أساعدك. طبعا نفس ما ذكرنا في البداية، الحجم يلعب دور مهم جدا، بس نفس الشيء المساحة اللي متوفرة عندك. هل أنت عندك المساحة اللي تحط فيها حماصة 10 كيلو أو 12 كيلو؟ هذا السؤال لو جاوبته أنت بتكون مرتاح وما بتواجه مفاجآت بعدين يوم توصلك الحماصة وتدخلها في المكان. ما تدخل، لازم تكسر المكان وتبدأ من أول وجديد. فهذا نفس الشيء، المساحة شيء مهم جدا. بعدين نرجع للحماصة نفسها. أنا ليش أسألك هاي الأسئلة؟ لأن الحماصة إذا مر عليها يوم يومين ما تشتغل، هاي تعتبر تكلفة عليك أنت. فصح أنت خلصت حمصاتك كلها،
لكن بقت يومين 3 أيام واقفة، فهذا وقوفها يعتبر تكلفة عليك. نرجع للحجم مرة ثانية اللي هو في البداية. نحن في فيديو سابق تكلمنا عن الوزن المفقود، بيكون هني أتوقع أو هني ما أعرف، إذا ما شفت الفيديو شوفه. بناء عليه أنت بتحدد تبغي 12 كيلو ولا 15 كيلو. هذه 3 كيلو تعطيك مارجن. نفس الشيء الفيديو اللي تكلمت فيه عن حجم الباتش، حجم الباتش يلعب دور. فأنا يوم أقول لك 15 أنت ممكن تحمص فيها 10، وهذا يكون أنسب باتش للحماصة. بعد بحط لكم الفيديو هني أو هني. أتمنى أنكم تمرون على الفيديوهات عشان تحصلون فهم أعمق للمواضيع. بعدين من الأشياء اللي تحدد اختيارك للحماصة، مثلا هل يتوفر لها دعم تقني في المنطقة اللي أنت فيها أو الدولة اللي أنت فيها. هذا عامل مهم جدا جدا، يعني أنا ما أستهين فيه. وغير أن فيها دعم فني، هل عليها ضمان، هل يوم تشتريها يعطونك معها اكسسوارات إضافية مثل ديستونر مثلا، ولا إذا اشتريت الستاندرد يعطونك الليفل الأعلى. هذه أشياء ممكن تغير من رأيك. بعدين حتى نفس الحماصة، شو نوع السوفت وير اللي تدعمه، شو نوع الاوتوميشن اللي فيها. أنا مثلا عن نفسي حماصتي هذه فيها صحيح شاشة، لكن استعمالي لها هي مجرد التشغيل والتبريد والفانكشن اللي هو العادي. الباقي كله استعمله على كروبستر. ليش؟ لأني أحس أن السوفت وير اللي فيها عقيم، ما يتناسب مع اللي أنا تعلمته. أنا بديت أتعلم على الكروبستر، فما ينفع أني أنزل في المستوى لشيء يكون شوي يحد من إمكانيتي على تعديل الحمصات والأشياء هذه. أتمنى أني أفدتكم في هذه المواضيع. إذا كان عندكم أي مقترحات نفس ما ذكرت أو أسئلة، اكتبوا لنا إياها تحت في التعليقات، وإن شاء الله أن بنجاوبكم. اللي يتابعني يعرف أني أنا أجاوب على كل كومنت إن شاء الله، يعني الله يعطيني الوقت وأقدر أجاوب على السؤال فأجاوب عليه على طول. إلى ذلك الحين إذا أعجبكم المحتوى اشتركوا في القناة وسووا لايك حق الفيديو وشاركوه مع الناس المهتمين في القهوة، ونشوفكم على خير إن شاء الله. مع السلامة.